بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم حقيقة تسجيلنا لهذا الفيديو بخصوص الكثير من الأخوان يسأل عن علاج السعال. علاج السعال أو القحة الجافة. علاجه جدا بسيط، المتمثل بمن بالقرنفل. هذا هو قبالنا القرنفل، عود القرنفل. ممكن انه عندنا طريقتين. طريقة من عندهم انه يتم طحن هذا القرنفل، طحن بطاحنة بطريقة جيدة، ويوضع مقياس تقريبا مقدار ملعقة من مقدار نصف ملعقة من هاي الملاعق الصغيرة على كوب حليب، ويتم غلي القرنفل، على الحليب، ويتم شربه وراح نلاحظ ان شاء الله تحسن لمن يعاني من السعال الشديد. هذا هو القرنفل. تحياتي للجميع.